فالذين آمنوا به وعزروه ونصروه واتبعوا النور الذي أنزل معه أولئك هم المفلحون. اللهم صل على نبينا ورسولنا ونبيك ورسولك محمد. اللهم صل على أنورنا وعالمنا وأكرمنا وأتقانا محمد، أتقانا محمد وأجلانا محمد وأصفانا محمد وأتقانا محمد. اللهم صل على من هو أطهرنا وأنورنا وأعلمنا وأكرمنا وأشرفنا بالحق محمدا ومنورا ومكرما وموقرا ومعزما في الكائنات. اللهم صل على اسم محمد ونظر محمد وجسم محمد وروح محمد، عين محمد وزين محمد وقرب بعد وجه لطف رسل وجه لسان بيان محمد. اللهم صل على أصل محمد وغسل محمد ونسل محمد وعدل محمد. اللهم صل على سفر حضر رزق عشق حب بود محمد. اللهم صل على محفل محمد ومجلس محمد ومنبر محمد. اللهم صل على منظر محمد ونظر عين بصر عين محمد. اللهم صل على رأس آصفات سفر حضر حنين بدر عمر عثمان محمد حبيب محمد وعتيق محمد ورفيق محمد وصديق محمد. اللهم صل على عينين محمد. اللهم صل على سن محمد وسن محمد. اللهم صل على خطبة ركبة عروة أسوة أمدة قدوة محمد. اللهم صل على معراج مزاج طبع فرع عشق رزق محمد. اللهم صل على خط يد خط يد يد محمد. اللهم صل على خصم نسل محمد وجذب كسب محمد، حزب محمد وحرز محمد وفرد محمد ووظيفة محمد ونصيحة محمد وشريعة محمد وربية محمد وترقي وتسلي وتجلي وتجلي وتدلي محمد. بصر محمد. اللهم صل على معراج مزاج ميقات منوار مكيال ميزان معمار محمد، نظم عزم جزم بزم لحظ محمد. اللهم صل على مرفقين محمد. اللهم صل على أصحاب أنوار أدوار أطوار دور نور سرور حركة بركة محمد. اللهم صل على سكون محمد. اللهم صل على وجه لسان محمد. اللهم صل على نوم تعب رزق حب بود محمد وقيام محمد ومقام محمد ومقام محمد ونظم نظام محمد وتحريك محمد وتبليغ محمد وإبلاغ أنوار محمد، أنوار محمد ونظر انتظار محمد وشمل اشتمال محمد وعوج موج فوج محمد وحزب رزق محمد. اللهم صل على اللهم صل على صلوا عليه صل على اللهم صل على اللهم صل على بيان لسان إعلام عنوان عثمان محمد. اللهم صل على حبيبة عتيقة عشيقة عائشة خديجة محمد. اللهم صل على أولاد بنات حياة وفاة ممات محمد. اللهم صل على رقية رقية محمد. اللهم صل على مقسوم
كلثوم محمد زينب محمد ولازمة راقية فاطمة محمد اللهم صل على أصحاب محمد صحب محمد وطعب محمد وجذب محمد